هو خلينا نصور شنو غير فيديو. إيه. الو، السلام عليكم. معود. اسمع التحشيش. معود راح بالامك وصل. يلا يلا. الو، السلام عليكم. الله يساعدك عم ابو رزاق، شلون اخوي؟ البقاء بحياتك، عندك مبارك، يومك سعيد، كل عام وانت بخير. لا شفتك نعطي هذا، الحمد لله شكرا. طبعا البضاعة وصلت، احنا البيتنجان صدرناه الموز خاص بينا وقلنا وزعنا على المناطق الناميه. معقول المرحوم توفى؟ ايش وقت؟ شو محدث عليه ال400؟ ايش وقت؟ بعد سنة؟ ايش عجب؟ شو مستعجلين؟ ها على مود اللطيفيه قال لك دزنا لكم مارية وياها شامية، قالت لنا هاي هي، شو طلعت على الناصريه؟ اي والله اقول لك القضية الفلسطينية ما راح تنحل، هسه خابرني اوباما يدور على خارطة الطريق والخارطه عندي. بس اكمل البيت ارجع عليه، رحمه الوالد قال لي صدق كذي ما صار قبل خطيب رقبتك، ايش تحتاج بعد؟ يمني. اذا انا بخدمتك رحمه الله، حضروا لي غدا الله عليك، ما اجي اليوم. اي والله اقول لك المسالة مسالة مبدا، هسه انت ليش هيك؟ صير هيك. لا بالعكس والله العظيم بالله الكريم، الله شاهد ورقيب، بسم الله الرحمن الرحيم. اما بعد هنا رندل اذا طهران بصوت الشباب دار السلام والكرم محمد صبري. اي اكو ضربات قوية عنيفة صارت يمنا، فاتحة كلش قوية في بيت لحم، في بيت عظم، في بيت شحم، ما بالنسبة لبيت اشريف هنالك سوق جيد. لا بالعكس والله العظيم بالله الكريم، هسه ليش اقول لك في يوم من الايام قبل سنة من السنين، قبل شهر من الاشهر، قبل 1333 كذا من ربع الحاجة نصر كبر فضيحة المشير عمرو اللبان رادم متكرر رحمه الصبري، تحيات كلها للاهل رحمه الله على ايش في همك؟ صارت جلطة؟ الحمد لله وشكر الى الحمد عمي، هاي رادنا فرحه والله العظيم، شكرا نسوي العزيمة. اي بس دباك علي علولك رحمه الوالديك، ايش فيك خلاص صاحبك؟ يلا يلا اجيكم اليوم، اجيب القران، خلينا قرانها العديله. يلا ما يخالف، يلا ادعي لها، ادعي لها رحمه الوالديك، يلا خلي الله يسهل لي. يلا خدمتك، انت منو؟ يا ولي العفو عني، الرقم غلط. يلا يلا اخوي العفو، انا اسف والله اعتذر.